صوت الناس برعاية رجعنا لكم تاني بعد هذا الفاصل مع الاستاذ دكتور منى العقبي، استاذ الامراض الجلديه والتجميل بجامعه عين شمس. صباح الخير يا دكتور، منورانا وكل سنه وحضرتك طيبه. يا وانت طيب. هابي نيو يير ليك كمان. هابي نيو يير. دكتوره منى، يعني ما شاء الله كل ما بشوفك بتحلوي اكتر. يعني اشكرك واشكر عينيك اللي بتشوفني. حاجه جميله بتحصل يعني. دكتوره منى، احنا بنتكلم النهارده عن ازاي احنا كشباب في فتره من الفترات كده، ويمكن ده قلناه في الحلقه اللي فاتت عن حب الشباب ومشاكل حب الشباب. ايه في 2016 ايه الجديد؟ يعني احنا بنتكلم ان كل اللي فات ده كان طب وكان موجود، انما 2016 هل في حاجه جديده ظهرت موجوده بره؟ الحقيقه يعني هنا كويس انت سالت السؤال ده كمقدمه، لان انا عاوزه اقول على حاجات حصلت، تغيرات في الصناعات، في المستحضرات الجديده طبعا اللي نازله. تغيرات اقول لك ايه، احنا عاده في مواد فعاله بنستعملها، مثلا نفترض حب الشباب، الماده دي بناخدها على هيئه كبسولات او تابلت، فهي مش درجه اولى في العلاج لحب الشباب. لو في درجه صفر يعني ابقى احسن من الاولى نحطها، لكن لها عيوب. والعيوب احنا متقبلينها، لان احنا بقى اثار جانبيه اثار جانبيه. الاثار الجانبيه دي احنا بنتحايل عليها كدكاتره، لكن هي بتقلق العيان، لان بنعمل تحاليل بنراقب العيان على طول. ممنوع البنت تبقى حامل وهي بتاخدها وهكذا، يعني الزوجه ليه محظورات كده معينه ما ينفعش، فببعد منه. لما تيجي تعمله بقى على هيئه مستحضرات كريم، بيعمل اريتيشن جامده جدا، يعني تهيج في الجلد، لانها هي ماده قويه. التحيل يعني موضعي يعمل مشكله والكبسوله تعمل مشكله. طب انا كده، طب انا هعالج ايه بقى؟ فبيعملوها بتصنيع حاجه فيها حاجه اسمها لايبوزوم. اللايبوزوم ده ماده من مواد الخليه عندنا، حاجه شبيهه باللايبوزوم، ويحطوا المواد الفعاله فيها جواها في الكريم. فلما تيجي تحطه بيعمل لك حاجتين. بيمتص من الجلد؟ لا، الكبسوله حاميه الجلد من الاريتيشن الجامد، من المضاعفات الالتهابات او الحمار او التقشير الجامد، وبتاخد الماده الفعاله مده اطول في جسمك عشان محفوظ عليها، بتقعد وتدخل اغوط شويه، فتعمل تاثير حاجه داخليه. فانا بيبقى هنا افدت العيان، مفيش اثار جانبيه سيستميك زي اللي بناخده بالبق، ولا هي زي اللي كانت بتستعمل على الجلد تعمل لي تهيج. هل دي داخله من ضمن التكنولوجي؟ اصل احنا بقى لنا فتره كده بنسمع عن نانو تكنولوجي. بالظبط كده، هي دي نانو ده جزء من نانو تكنولوجي، ده النانو يعني بارتيكل، يعني بيصغر الجزء، لكن هي داخل فيها ازاي انا احمل اللايبوزوم وهحط فيه بالنانو تكنولوجي اللي توصل لتحت. يعني هي كومبينيشن زي ما طب الحاجات دي موجوده في فرنسا وفي انجلترا وفي الحاجات يعني في الدول المتقدمه، بس انا هقول لك، هل موجود عندنا دلوقتي؟ احنا عندنا الحقيقه بالنانو طبعا في عندنا في مصانع في مصر نانو تكنيك فعلا. يعني بس مش هقول اسامي، هم حاجه كويسه. اعلان مش عايزين نعمل اعلان. لا قويه يعني. انما ده فعلا موجود دلوقتي. موجود. يعني انا دلوقتي لو في عندي، خلينا اسال حضرتك سؤال بقى بطريقه ثانيه. لو عندي واحده بنت كانت بتعاني من حفر في وجهها بسبب الحبوب الشباب، يعني هي اتعالجت من حب الشباب وخلاص، بس اثار حب الشباب لسه موجوده، فكان الحل حاجه من اتنين: يا ليزر، كانت بتقعد تعمل جلسات ليزر وبتاع، او كريمات اللي كانت بتهيج البشره وكانت بتسبب لها ازمه شديده، وما كانتش نتيجه قويه جدا خالص. يعني. هل المستحضر الجديد ده اللي حضرتك بتتكلمي عنه ده يعالجها؟ هو اللي حاصل دلوقتي هو العلاج الفعلي لحب الشباب، ده علاج لحب الشباب. يعني انا هديك اسامي برضو طبيه. احنا بنستعمل ماده اللي هي الريتينويك اسيد. ريتينويك اسيد اللي هو فيتامين ايه السينثيتيك، اللي اسمه ايزوتريتينوين، ده اللي هو انا قلت عليه قوي جدا، ده بالبق. خلاص. اجي بقى بعالج حب الشباب بايه؟ بحط حاجه اسمها، كل المستحضرات الموجوده ريتينول. الريتينول ده ديريفاتيف، يعني جزء من الريتين ايه او الريتينويك اسيد، بس الخفيف.
اللي هو معظم مستحضرات علاج حب الشباب. تمام. والبقع. هنا الصوره اللي قدامنا دي يا دكتور، ايوه انا شايف صوره على الشمال التهيجات اللي موجوده، وعلى اليمين مفيش اتعالج. مفيش. لا انا هنا الصوره دي انا اشوفها اكتر ندبات، يعني في ندبه انا هاخد واحده بالذات زي الخرم كده، زي انا شايفها اللي هي فوق، اللي هي فوق دي اللي هي في ايوه، وفي حاجه تحتيها زي تحتيها خط احمر كده. أيوة. يعني خد انجل البق لفوق. ايوه ايوه. في الناحيه دي قلت قوي. دي قلت باستعمال علاج الندبات. دي خطوه غير اللي احنا بنتكلم عليها دي دلوقتي. خطوه ثانيه. دي السكار. دي السكار. دي السكار دي اللي هي بعد ما اتثابت، بعد لو انا ما عالجتش حب الشباب صح وخرج حب الشباب وساب لي بقى الندبات دي اللي موجوده. ممكن وممكن طبيعه جلد، ما عشان ما نظلمش برضه حاجات كتير. في جلد قابل يسيب سكارز. يعني انت مثلا واحد يعمل عمليه مصغن اعور، تلاقي واحد خط رفيع ولا باين. طبعا صح. دي شطاره الدكتور واستعمال خيط ونوع الجلد. نوع الجلد يفرق. في جلد يعمل سكارز وفي جلد لا. طب انا اعرف ده منين؟ ولا حد يعرف حاجه في الدنيا خالص. انا بس لو الدكتور ناصح بيسال انت عملت عمليه قبل كده سايب علامه ولا اعرف الدنيا ماشيه ازاي. هنا بقى يفرق بقى التعامل. يعني حضرتك لما بتجي لك حاله مثلا، الحاله دي طيب اكمل بس النقطه اللي قبلها اللي انا عاوزه اوصلها، ان هي الريتينول ده في الحاجات اللي قبل كده موجوده، والسايد افكت الاثار السلبيه اقل، وفي نفس الوقت الاثار العلاجيه اقل. لما تحط حاجه ان بتوين اللي هي في النص، ادي بقى دي سكارز. يعني شوف هنا سكار وفي غويطه ازاي، وشوف هنا قلت ازاي. دي بقى انا اعالجها ازاي؟ ابقى انا خايفه اسبق الموضوع. بس عاوزه اقول بوينت تانية مهمه قوي. بقت في حاجات انا اقدر اضيفها على الكريم اللي موجود حسب رؤيتي انا كطبيبه، ان ممكن عاوزه اعمل تقشير اكتر من اللي موجود في هذا الكريم، عايزه اعمل فبقدر اضيف اعمل له بيلينج انا. فعشان كده انا بنصح العيان، هي مش حكايه واحده صاحبتي قالت لي الدواء ده هايل، لا، ولا الصيدلي يقدر يقول لها، لان الصيدلي مش هيعمل ده الا لما تجيله روشته من الدكتور يقول له انا عاوز البيل اكتر. لا انا عاوز البيل يعني التقشير، انا عاوز التبييض، ماده التبييض تبقى اكتر. طب هو في مستحضر فلكسبل قوي كده يا دكتور؟ انت بتضيف عليه. لا هو مش انت لك الحق كطبيب انك تضيف حاجه على حاجه موجوده بسيطه. يعني انا دلوقتي عندي مستحضر ده احط من ده، واجيب المستحضر التاني ده احطه عليه يديني الافكت اللي انا عايزه. او انا اطلب من الصيدلي يحضر لي على الدهان اللي هو الكريم اللي هو عنده، اللي هو مثلا ماده الساليسيليك اسيد 1%، انا عاوز اعملها عشان اعمل كراتوليتيك افكت، يعني اشيل القشره اكتر، عاوز اعملها 3%، اقول له ضيف لي عليها اعملها لي 3%، يقدر يضيف عليها 3%. دي الترند الجديد في كل البلاد. بس الحاجات دي كانت موجوده زمان يا دكتور. يعني يعني حضرتك بتوصفي لي الكلام ده افتكرت على طول الفيلم بتاع لا تشرب الدواء ان الدواء فيه من سم. كان زمان كانت صيدلي، لا ده كان كله كان كله تركيب اجزاجي زي ما اجزاجي. ايوه مظبوط. كان بيعمل هو اللي بيحضر الدواء بنفسه، وكان هو اللي تحولت الحكايه من ده لمجرد بيع. ما هو احنا الصيدلي دلوقتي بيبيع. رجعت بقى في بعض البلاد برضو، ألمانيا طبعا، وفي بعض البلاد العربية بتضيف على المادة اللي موجودة الشيك قوي اللي نازلة حاجة، بس ده بروشته الدكتور، يعني سكريبتد بالظبط كده. بريسكريبشن دي شهادة، فبتقلبه شوية من حاجة تجميلية خفيفة إلى حاجة طبية أقوى بسايد افكتس أو نتائج سلبية أقل. نيجي بقى خلاص، انا دي المقدمه اللي كنت عاوزه اقولها بالنسبه للحاجتين في 2016 اللي جدوا على ايه الجديد اللي نيجي بقى نتكلم على اللي هيحصل في مصر، نتكلم بقى على حب الشباب. هل في تخوفات بقى؟ لا انا مش هسيبك يا دكتور. لا ما انا عارفه ايه التخوفات اللي موجوده في السيستم اللي حضرتك شايفه اللي ممكن تعيق ده؟ هل لازم اتعاقد انا مثلا مع صيدليات بعينها اللي انا عندي ثقه ان الناس دي هتقدر تعمل او تدي الخدمه اللي انا كطبيب شايفها، ولا اي صيدليه تقدر تعمل ده؟ لا ده انت لو طلبت من الان، من كتر ما احنا بقينا بنبيع فقط، لما اكتب دواء للثعلبه
عاوزه ماده مثلا التنكتشر ايودين اللي هو ماده صبغه اليود تبقى 5% يا راجل، 5% هي اللي موجوده في السوق 2.5%، عاوزاها 5%، بيرفضوا. هو هيزود الكونسنتريشن يعني هو طب ما هو ممكن ما عندوش الاكستراكت، ما هو بيعمل ال2.5، ما هي بيعمل هو اللي صبغه بيعمله اليود ولا هو بيبيعه؟ لا، ما هو لازم في صيدليه فيها حته يعني في صيدليات تكوينها كده، تلاقي في اوضه فيها معمل كده صغير. معمل صحيح مثلا، صحيح. يطلبها من صيدليه بتعملها. فانت اوريدي دلوقتي في مصر قليل قوي اللي لما بتطلب من العيان تقول له دي تركيب، يقول لي يا دكتوره تركيب ومين هيركبها لي؟ طب قولي لي اسم صيدليه. صحيح، يعني عشان كده انا بسال حضرتك. مظبوط. فهي في صيدليات انت بتثق فيها او هي عاوزه تراضي الدكتور. احنا هنفترض سلامه النيه في العلاقات، انا ماليش دعوه بالماديات خالص. لو هي عاوزه تراضيني انا مثلا، او تراضي حضرتك، او تراضي الدكتور الفلاني، لانه روشتاته كتيره وهو راجل كويس وبيكتب حاجه داخله دماغ الصيدلي برضه، صح، يعني طبيا يقول لك يقيمها. هي سمعه متبادله، يعني سمعه الدكتور وسمعه الصيدليه. هيلتزم، مش هيطلع صيدليه تجيله براه. فهنا يبقى شبه تعاقد اندايركت. صح، تعاقد غير مباشر بتبقى ما بين الدكتور والصيدلي. ودي هتمشي، دي هتبتدي تزيد. يعني هي ابتدت تقول وحضرتك بتدي توصيات، والله الصيدليه الفلانيه بتعمل ده، انا عموما بدي اسامي 3 صيدليات حسب سكن الراجل او الست اللي جايه لي، لان هي ممكن تبقى جايه تكشف عندي ما معاش فلوس ان هي تروح للصيدلي اللي جنب المستشفى او اللي جنب العياده، فهتروح على بيتها وتاني يوم تشتريه. فانا بدي كذا مكان تقدر تجيب منه الدواء بالظبط. طيب نرجع نتكلم بقى عن نوع الجلد اللي حضرتك كنت بتتكلمي عنه. في نوعين للجلد، نوع بيتاثر تاثر طفيف بالحب الشباب بعد ما بيسيبه، وفي نوع تاني بيبقى سيفير. طيب السكارز دي يا دكتور زي ما قلت لحضرتك كان العلاج قبل كده بحل من 2، الليزر والعلاج الجديد بقى اللي حضرتك بتتكلمي عنه، انهي يدي نتيجه احسن واسرع؟ لا بص، انا برضو عاوزه اصحح هنا حاجه. ايه؟ ما بقاش في حاجه اسمها احسن واوحش، هي في الاثنين مع بعض. يعني ندي اكزامبل تاني، الليزر ولا اعمل ميزوثيرابي؟ ايوه. لا، ده الميزوثيرابي بيعمل حاجه والليزر بيعمل حاجه تانية. ده مع ده هيقوي تكميلي كله بقى كده. في الفيلرز والبوتوكس، اعمل بوتوكس ولا فيلر؟ ده حاجه وده حاجه. يعني احط اعمل الفيلر وبلاش الكريمات، لا الكريمات مهمه للجلد والفيلر حاجه تانية. فهي انا بقول ده مش بيبقى زياده من الدكتور ان هو بيطلب كده علشان يزود حاجه في دماغه، لا هو بيعمل لمصلحه فعلا، بيعمل للمصلحه. يعني مثلا هنتكلم على السكارز بقى. انا السكار بيجي لي عيان يجي وهو قبل ما يقعد زي كده يقول لي انا هعمل ليزر. هو واخد القرار. هي واخد القرار. فاقول له دايما انا بيبقى فيه مناقشه، اقول له انت متوقع ايه من الليزر؟ ايه النتيجه؟ هيبقى زي جلدي كده؟ يقول لي اقول له لا متاسفه مش هيجيب كده، هو هيحسنك بنسبه ما. ودي حقيقي. هل ان انا لما احمل له ليزر مش هديله الدهانات؟ لا، هديله كريمات طبعا، كريمات تساعد وتحفز الخليه اللي بتفرز الكولاجين عشان تملالي الحته دي. حضرتك عارفه، حضرتك بتفكريني بدكاتره التخسيس لما حد بيشتغل بجهاز مثلا على البطن يقول له طيب ماشي انت هتخس بس بتاكل زي ما بتاكل، يبقى مش هتخس. يبقى انت لازم تعمل الاثنين مع بعض، لازم تظبط النظام الغذائي بتاعك بالظبط كده وتعمل الاجهزه عشان تسرع الحكايه. طيب كده انا عندي هنا برضو دي بيجمنتيشن يا دكتور ولا دي؟ بص بقى، البيجمنتيشن عشان برضو انا اثقف بعض الناس كده، في هايبر يعني زياده في الصبغه اللي هي البقعه البني دي، وفي هايبو يعني واطي يعني بتبيض. يعني مثلا البهاء البهاء اذا هايبو فدي هايبر، دي هايبر. هنا في هايبر بيجمنتيشن اللي هي البقعه الغامقه، وفي هايبو بيجمنتيشن اللي هي البقعه المبيضه عن درجه لون الجلد. اشكرك خالص. يبقى هنا الهايبر بيجمنتيشن انا اعمل لها ايه؟ انا دايما اقول السلاح بتاعي بيبقى كذا حاجه. انا بحديك انت، نفرض انت المريض بتاعي، هقول لك يا احمد خد الدهانات دي تستعملها لي بطريقه، وهقول لهم نظام معين ما يقعش منه الكريم، وهديك حاجه انا هعملها لك في الدهانات او الكريمات. دايما كريمات التبقيع الاسمر ما تستعملها ليش الصبح، انسى الصبح خالص، يبقى لازم بالليل.
عشان الشمس؟ عشان ليه بقى؟ لان هي دايما فيها مواد بتبيض ومواد بتقشر. هتطلع في الشمس وشك يبقى طبعا صح. وشك يبقى زي القوطه ويحمر وترجع البيت بغمقان. صح. فيبقى انت لازم هتحط الدهانات بالليل. الحاجه الثانيه اللي بقولها للعيان، ما تنامش في الاول باي كريم مطلق حتى لو مرطب. معقوله؟ ايوه. ليه بقى؟ انا مش عارفه جلد المريضه حساس ولا لا. هو معظم الستات يقولوا ان جلدي حساس، لكن هي لا. هي الفكره ان انت مش عارف مكونات، حتى الدواء ده دايب في ماده معينه، ممكن الماده دي بذلي نقول، لكن هو لما تنام بيه مده طويله هيعمل لك اريتيشن. تصحى الست بافي بنين مش عارفه ايه. يقول لك بس ده وحش. ده وحش. فانا دايما بعد ساعتين 3 اتمص خلاص، بعد اكشولي قبل ساعه. امسح بقى يا دكتور امسح ولا بميه؟ بميه. مش اجي بقى، ده انا يعني في ناس لما قلت لهم اشطفي بميه صابون وبتاع وليفه، جات لي ببوتشتين حمر. يعني انا دايما اقول ميه، يعني ميه، اقصد ميه. انا قصدي ميه بس. مية لحد بس. ما اتاكد اقول لها انت هتتاكدي ان ده ما عملكيش حاجه، ممكن تنامي بيه. بالك ازاي؟ اجي بقى لفتره الصبح انا دايما بقول السن سكرين، واقي الشمس ده بقى اساسي عندنا. والتقدم في واقي الشمس بقى حاجات كتيره قوي، كلها حاجات حلوه. يعني في حاجات تحطها تبيض الوش، ده يساعد البيجمنتيشن اللي انا بعالجها. بدي حاجه صحيح مش قويه قوي، لكن هتحمي بشرتي ومساعده. صحيح. في واحده ست تبقى هي من الاصل عاوزه واقي وعندها حفر وعندها بقع عاوزه تخبيها، فكانت تقول لي ايه، احط الفاونديشن وبعدين السان سكرين، ولا احط السان سكرين وبعدين الفاونديشن؟ بقى في حاجات تنتج فيها لون، بتنقي اللون اللي عاجبك تحطيه. يبقى انا عملت حاجتين، عملت الفاونديشن وصن بلوك. طب ايه الصح ايه يا دكتور؟ ايه اللي يتحط فوق ايه؟ هو الحقيقه المفروض احط الاول السان سكرين، لان السان سكرين وبعد ربع ساعه نص ساعه اروح حاطه الفاونديشن. تمام صح. ابقى شربته. واخد بالك؟ عشان انا لو حطيت الاول الفاونديشن وبعدين حطيت السان سكرين هيبقى في ماده قافله عليه. صح. وبعدين في حاجات تانية، في حاجات للاويلي سكين، للبشره الدهنيه والزيت. فانا بنقي. في واحد بيشتغل ساعتين 3 وواحد هيقعد لي 4 ل 6 ساعات. في حاجه نازله دلوقتي 24 ساعه، انا لسه ما سمعتش عليها لحد السنه اللي فاتت في مارس في امريكا، اللي هي مؤتمر قوي جدا معظمنا بيروحوا، حته ال 24 ساعه. فانا لحد دلوقتي متحفظه على اللي بيعرض علينا حاليا، وبقول انا لما هسافر المره الجايه او في مجله طبيه هنعرف اذا كان فعلا في حاجه اتعملت اخيرا تقعد الافكت اللي هي قوه الافكت، يعني نتيجه بتاعه الدهان ده لحد من الصبح بالليل 24 ساعه تبقى جميله. طبعا من الصبح بالليل، لا ده من الصبح للصبح. احنا ما هينام بقى من الصبح للصبح 24 ساعه. ده نتيجه بس انا متحفظه، يعني لسه نشوف بس ده الريسيرشز هي دي النقطه بقى، ان اللي بيحدد ده، يعني حضرتك طبعا يعني في قلعه الطب المصريه جامعه عين شمس يعني صح. والاوراق اللي بتبعتوها بره اوراق محترمه للغايه، وده اللي بيحدد دايما القيمه العلميه اللي بتبقى قاعده. فانا النهارده لما بقول انا معايا الاستاذ الدكتور منى العقبي، انا بتكلم عن قيمه علميه دوليه محترمه، ما بتكلمش عن اي حد. يعني ما هي دي نقطه يا دكتور، يعني للاسف في ناس كتيره بيطلع استشاري كذا واستاذ دكتور كذا وهو ولا استشاري ولا حاجه ومعاه دبلوم مثلا. كارثه ما دي كارثه من الكوارث. هنا في صوره برضو ثانيه معانا يا دكتور، ايه دي؟ بص، هي اعتقد ده نمش ولا هي في نمش في الجلد، وفي حاجه تانية لو تاخد بالك، شوف هي قريتها بالظبط. يبقى دي عامله ايه؟ بوتوكس. البوتوكس هنا شال التعاريج اللي في الجلد وخلاها جلد ناعم قوي. حاجه جميله، وما فيش حاجه، يعني انا في رايي ده اختراق في التجميل البوتوكس، لان لما كان زمان عمليه جراحيه يتعمل خياطه من هنا عشان يعمل. بس يا دكتور بامانه في البوتوكس او الحاجات او فيلرز اللي موجوده، البعض بقى مره واحده بيكتشف ان هو مراته بتقول انا رايحه اعمل بوتوكس او رايحه اظبط نفسي، بترجع وهي مندهشه، يعني وشها
لا ما هو ده بقى يبقى غلطه في العامل ده. لا هو انت مخدوده ليه؟ لا انا مش مخدوده يا حبيبي، ايه رايك؟ بس لا ده مش على طول، ده بعد البوتوكس يشتغل بعد 4 ايام، فلا يمكن ترجع بالاندهاش. الاندهاش بعد 4 ايام تترجع. الاندهاش لا دلوقتي ده كان زمان حقيقي. دلوقتي بقى في ماسلز اللي لا يعني لما تيجي نفرض انا بدي ده قد ده بالظبط وما اعملش كوركشن، يعني تصليح. في ناس مخلوقين حاجب اعلى من حاجب، انا ما بعملش تخليه زي ما هو، ما تغيريش في شكلها. وبعدين تجي لي بعد 10 ايام ل 14 يوم حاجب اعلى من حاجب، اقول لها انت عاوزه ايه، الشكل العالي ولا الواطي؟ تقول لي العالي، اهو حقنه مع عضله فوق هنا تروح منزله لي الحاجب، عاوزه ده احقنها تاني ارفعه. بقينا في الريتاتش في تصليح قوي جدا، مفيش علامات اندهاش خالص. 88 كان شكلها وحش طبعا 88 هي 88 كانوا 88. طيب نرجع بقى تاني للي احنا كنا بنتكلم فيه، البيجمنتيشنز. ويمكن بيجمنتيشن او التصبغات الجلديه انواعها كتيره قوي يا دكتور. يعني بنتكلم انواع مرضيه بتبقى موجوده، انواع بتفضل عايشه مع البني ادم، وفي انواع بتروح وبتيجي. هنا هل التعامل مع ده ومع ده بيبقى مختلف يا دكتور؟ لا، هو انا لما بيجي لي بقعه بغض النظر هي جايه من ايه سببها، هو العلاج واحد. العلاج انا بدي الكريمات، والكريمات دلوقتي بطريقه اللايزوزومال ايفكت بقت رائعه. بنعمل ماسكات برضو، ما مش عاوزه اقول لك الماسكات فعلا. يعني انا لما كان زمان تيجي لي واحده ماسك خيار وقوطه وعسل وكده كنت اقول لها انا مش بتاعت ماسكات. دلوقتي بقى ماسك طبي بحطه بسيبه. ماسك طبي في مواد طبيه، نيكوتيناميد وفيتامين سي وريتينول ولا ريتينويك اسيد بنسبه معينه وبيتحط. وبعدين بقى الاول كان نازل، يعني هم في نوعين، في نوع تحطه يبقى التقشير قوي جدا، وفي واحد التقشير قليل لكن اند ريزلت في النهايه بيبيض. انا محتاجه في الستات. يعني شوف انا تيجي تقول لي يا دكتوره منى انا مش عاوزه اتعب ولا كده، تكلمني تاني يوم وشي قشر، ده انا حالتي كرب. اقول لها طب حطي كذا عشان ما يقلقش. لو حصل العكس وما قشرتش بعد 5 ايام تقول لي ما قشرش، هبيض ازاي؟ مش انا ما قشرتش يا دكتور. طب انا ابيض ازاي؟ طب دكتور ازاي اقدر اميز اذا كان التصبغات اللي موجوده هي مرض جلدي ولا عرض؟ بمعنى التانية على سبيل المثال من ضمن التصبغات الجلديه، دي مرض لازم لها علاج، ما ينفعش معاها الحاجات الموضعيه. اميز ازاي؟ انت بتتكلم على التينيا الملونه. التينيا الملونه دي هي سموها ملونه ليه؟ في بقع سمراء وبقع بيضاء. فانا بعالج الاول المرض ده الاساس، ان انا اخلي الفطر اللي عايش على جسمنا وعمل ليك انت وعمل ليا انا وعمل لفلان يروح الاول، ابقى ضامنه من الناحيه الطبيه ان انا موتت هذا الفطر. الفطر ده له قابليه ان هو لما يخف او لما يقعد مده طويله على جسمك يخلي الخليه اللي بتفرز اللون تبقى ضعيفه، فتروح سايبه لي بقع بيضه بعد ما يروح. بعد ما يروح اوكي. فيجي العيان هو بقى خف، لكن يقول لك انا لسه عيان، ما انا عندي بقع بيضه. هنا بقى بعالجه بطريقه اكني بهيج الخليه بتاعه اللون ان هي تفرز زي طريقه البهاء، فاعالجه بالظبط زي البهاء. تمام، واخد بالك؟ تمام. لكن لازم في الاول اعالج الفطر. هو بقى في علاج بهاء يا دكتور؟ هو بص البهاء ده مشكله طبعا، لان ده مرض له مناعه، طبعا مناعه ذاتيه، ربنا خلق الشخص ده بالعيب ده خلاص نتقبلها. لكن لو احنا نقسمه بالنسب، اكبر نسبه هتلاقيها اللي بيروح ويجي، وفي نسبه تروح ويبيض كله بروجريسيف، يبقى جاي بوتشه بقت بوتشتين بعد على طول، واخد بالك؟ وفي نوع يجي والعيان بعد ما ياخد العلاج ويخف يقعد 10 سنين مثلا نقول ما يجيش ما يجيلوش. بس يرتدله بعد، ممكن يرتدله لان العيب موجود فيه، واخد بالك؟ فطبعا هو ليه علاج. ان انا بقدر اطلع اللون مش في كل الحالات الحقيقه، لكن في حالات بيبقى في نتيجه يطلع وممكن يقعد 2 3 ويرجع تاني. يمكن الحالات الاكستريم اللي كانت موجوده في الحكايه دي كان لا يمكن ننسى ابدا مايكل جاكسون بالزبط. لما رفض ان هو يكون لون جلده اسمر وتم حقنه اعتقد لا هو حط حاجه معينه من الكلور تشيل اللون خالص. ودي يعني نموذج طبعا يعني
بس نقول ايه بقى؟ يعني اهو في ناس بتبقى لا هو في لا انا هقول لك، هو في ناس بيبقى البهاء وصل ليها كلها كل جسمها، الدكتور يعالج اني اكتر البواقي السمراء ولا البواقي لا البيضاء؟ اعالج السمراء، اعملها بيضه. صحيح. طيب الكلف يا دكتور. ايوه. كتير قوي من الستات بعد الحمل مشاكل رهيبه في الكلف، وطبعا ما بيبقاش نكد عليها هي بس، بيبقى نكد عليها وعلى جوزها. يعني لو واخد باله لو ما خدش باله نكد اكتر. بالظبط كده. تعمل ايه يعني؟ يمكن هنا في صوره برضو لا دي الغمقان اللي بيجي في الايد من الشمس، من حاجه اسمها لانتيجو، نوع معين يعني، هي اساسا من الشمس. البقعه الكبيره السمراء دي ناس كتير كانوا زمان بيفتكروها كبد، يقول عنده كبد. بالظبط. يقول لك وفي الوش كمان يا دكتور. أيوة. يعني لما يقول له لما عندك الحتتين دول يبقى كبد. كبد لا عندك لا عيان. لا غير ده مش حقيقي. لا لا طبعا. بس انا شايفه الست ايديها حمراء، صوابع متهيجه شويه. متهيجه، فدي حساسيه. حساسيه ممكن تكون حساسيه شمس ضوئيه، ممكن حساسيه حاجات مستحضرات، يعني ست البيت، طبيخ، مش عارفه ايه. مش عاوزه اقول الامراض اللي ممكن تعمل حمار وقشر، ممكن تبقى صدفيه صحيح. حاجات صحيح. كتير، لان الصوره مش توضحش قوي، بس احنا شايفين ما بعد. لكن هي في بقعه. نرجع تاني للكلف يا دكتور، واحنا بنتكلم عن الكلف والستات اللي بيبقى عندها مشاكل في الكلف. أيوة. هل الكلف دلوقتي في 2016 بقى ليه علاج تاني يقدر يعالج الحكايه اسرع شويه؟ يعني شوف الحاجات احنا كنا زمان بنقول، انا قلت معظمها في كريمات اللي هي هوم كير، ده اساسي، وبعدين الماسك بتتعمل بتجيب نتائج حلوه قوي، فراكشنال ليزر. الفراكشنال ليزر اصل كان في ناس كانت بتقول على طول السكرابز، يعني عندك كلف تعاملي مع السكراب على طول. هم بيعملوا ديرما رولر. أيوة. دلوقتي زي الديرما رولر. هي لو تاخد بالك هي كلها فكره واحده، انا بحاول اوصل لمنطقه داخل مش سطحيه في الجلد، اقشر، اخلي الخليه بتاعه اللون تضعف فتفتح، يعني ديب بيلينج تعتبر. تمام. طبعا الفراكشنال بتقدر انت بتتحكم في قوته، بتدخل مش سوبرفيشال، يعني انت تلاقي ايه الجهاز الواحد في الفراكشنال ليزر، عينه تجيلي اشتغل بقوه معينه عشان الملازمه دي في الابيديرمس في السطح، في منها عالي وفي منها واطي. اوكي، هدخل على السكار قوي شويه عشان يدخل عميق، يدخل على الديرمس عشان اشتغل على الكولاجين والالاستيك فايبرز، اقوم اخلي الاستيميوليشن للخليه اللي بتفرز الكولاجين تبقى اقوى، تقوم لما تشتغل الكولاجين يتحسن. صحيح. فتملاها لي. والحاجه الاخيره اللي انا ساعات بعملها اوت اوف ايه، اقدر اقول لك، يا ظروف، لما بتجيلي واحده مثلا فاضل لها شهر وهتتجوز، وهي السكارز بتاعت الاكني دي مزعجه للعيان، يعني تقولي وانا في الصوره باين نقط، وانا في ضوء معين باين الخروم اللي موجوده، وهي انواع، في نوع لا يستجيب اللي هو عامل كده، وفي نوع اللي عامل كده اللي هو سطحي، هو ده الكويس. فساعات بنعمل فيلر فيها ويجيب نتيجه وقتيه. ما هو الفيلر ده بيقعد 6 اشهر ل9 اشهر فقط. فهو يا اما انقاذ موقف عشان تتصور وهي عاوزه تكمل بعد كده تكمل، هي حره، يا اما هي واحده فعلا انا همشي على العلاج، فانا الدكتوره هتديني كريمات تحسن لي الكولاجين والالاستيك فايبرز، او الدكتور، وهعمل فراكشنال ليزر، وهعمل سن بلوك عشان ما يكسرليش الكولاجين ويبقعني تاني، لونها احمر، وبعدين اعمل بامبا. طيب ما حلو. ومش عارفه تعمل دكتور، احنا بقينا احلى. يعني نقدر نقول ان البني ادم بالتطور العلمي اللي وصله ده ابتدينا طبعا مفهوم الجمال بقى في ذهن ناس كتير، وده مش عيب. بقى في مستحضرات تساعدك انك تعمل كده، تقيق من الغلط، واخد بالك، من الشمس، من الاستعمال الخاطئ لبعض الحاجات. بقى الجمال شعر، وبقى سنان، وبقت ما بقاش بقى المناخير الصغيره والبق الصغير، بالعكس ده البق الكبير فيلر والشعر السايح،
واخد بالك، هو الا تنسيق. الكيراتين. الا الكرياتين بتاع الكرياتين. الشعر. لا دكتور، انا النهارده كنت مبسوط جدا ان حضرتك كنت موجوده معانا. اتمنى ان الساده المشاهدين يكونوا استفادوا ان 2016 في طريقه جديده للتفكير وطريقه جديده في التعامل مع المرضى والمنظومه الصحيه. يمكن احنا اتكلمنا عنها النهارده أيوة. بشكل كلي. بتتطور تطور كبير جدا. استاذ دكتور منى العقبي، استاذ الامراض الجلديه والتجميل بجامعه عين شمس، انا بشكر حضرتك جدا على وجود حضرتك معانا. شكرا ميرسي. كده نكون وصلنا لنهايه حلقتكم النهارده من برنامجكم صوت الناس. على لقاء غدا باذن الله تعالى وكل فريق عمل برنامجكم برنامج صوت الناس. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صوت الناس برعاية